في قصة الجميل سيدنا يوسف عليه الصلاة والسلام. طبعا كلنا عارفين انه اخذ مصر من سنوات عجاف بخطة وفكرة معينة اتنفذت في مصر. تمام. في آية تقول فلما دخلوا عليه، هم جايين من برا مصر معاهم تجارة. التجارة دي راحوا بيها لعزيز مصر، اللي هو عزيز مصر مين؟ أمين خزائنها، مسؤول المال والتجارة في مصر، مش عزيز مصر حاكم مصر. ارجع شوية في قصة اجعلني على خزائن الأرض. فهو اللي مسؤول عن التجارة وبيت المال في مصر. تمام. إذن التجارة الخارجية كانت في هذه الفترة كلها مع عزيز مصر. احنا خلاص فهمنا عزيز مصر شغلته ايه، هو مسؤول الخزائن والتجارة. فإذن ده النظام المثالي للتجارة، انه جميع التجارة الخارجية تكون في يد واحدة، اللي هي مين؟ الدولة. مفهومة ولا مش مفهومة؟ أتمنى إن هي تكون بسيطة. أنا بتكلم باللغة العربية مش بتكلم إنجليزي. النظام المثالي للتجارة الخارجية، تصدير، استيراد، توريد، كل شيء خارج الدولة يكون في يد الدولة، وتواجده في يد أشخاص. ده نظام خاطئ وليس بالسين نظام مثالي. فهمنا كده؟ تمام. قل جل جلال الله تبارك وتعالى ربي أوزعني أن أشكر نعمتك